كمان؟ بدر يا عيال. لا لا، سكين لا، سكين لا، ايش في؟ عندي شغل انا كمان ترى. شوف اللحم. اشوفك، انا معك، انا معك. ايه. انا جنبك هنا. كويس. ها؟ السلام عليكم. معكم بدر حريقة و 16 من قناة BS شاما. اليوم عندنا تحدي الطبخ، انا ما حتكلم. وانا ما حسمع. وانا ما حشوف. يا اخي كيف ما اتكلم؟ انا لازم يا اخي اتكلم. وبس كذا، خليكم على المقطع. ايه. كمان؟ شد شد. ثاني ما يسمع ذا. هيا نروح نجيب عيش. لا دقيقة، هيا. نروح نجيب عيش، نروح نجيب عيش. هيا. احنا دحين في السوبر ماركت. يا حبيبي شيل هذا عني، هذا ما يسمع. انا ماني سامع ولا شيء. لا تأمأم. اكلمه؟ ايش اقول له؟ نجيب عيش برجر. يلا. لا لا، عيش برجر، عيش برجر. لا لا، بشويش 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 بدر، بشويش بدر، بدر بدر بدر. شيله واجري، شيله واجري. ضربني كف؟ ليه؟ صوتي عالي؟ طيب معليش. تعال تعال. يعني تكفى لا نكسر شيء. سالم هذا ما يسمع. لا لا بدر بدر بدر، يا عيال يا عيال يا. ايش هذا؟ ابغى هذا. هذا شكله عيش. امشي ورا صوتي، امشي ورا صوتي، امشي ورا صوتي. طب فين صوتك؟ تعال تعال ورا صوتي، ورا صوتي، ورا صوتي، ورا صوتي، ورا. تعال تعال، امشي امشي، يمين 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 يمين، لف يسار، سيد سيد سيد، يمين يمين يمين، سيدة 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 سيدة، العيش يسارك، العيش يسارك، عيش برجر مية مية. قاعد اسوي له كذا، خذه. لا لا، هذا مو مو حلو؟ نبغى عيش بطاطس. ما اسمعك يا اخي. يقول مو كويس. لا دقيقة دقيقة. عيش. شوف العيش نوع ثاني. نقطعه؟ لا لا لا، نوع ثاني. نوع ثاني. ايوه ايوه. يلا هنا هنا هنا. تعال تعال. طيب. تعال تعال. تم القبض. اول شيء نحتاجه قطاعة ولا لا؟ ليه؟ ليه قطاعة؟ ايش نحتاج؟ بطاطس. صحن صحن صحن، نكور نسوي. اول شيء غسل يدك يا معفن. لا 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 لا، جلوفزات. Gloves؟ Gloves؟ اسمع سالم. ايه ايه سالم. اقفل فمه؟ لا لا لا، صوتك مرة عالي. طيب. ايه لبسني. لا لبس نفسك، رجال كبير، عرض في الطول، طول في عرض. هذا الابهام؟ ايه ما يشوف، فسخ. بدر قطع بطاطس. ما تشوف؟ تبدل معاه؟ اعلمك؟ انا اعلمك، انا اعلمك. سالم بالله مترجم. سالم سالم. نعم نعم. انت تترجم. انا اترجم؟ ايوه. انا ما اسمعك يا حمار. هو يتكلم، انت تقول لي، انا اتكلم، انت. هو قاعد يسمعني ولا راح؟ ساعة؟ لا لا، ايش ساعة؟ 5 دقائق يكفي على الصاج. ابى ادق على امي. ليه؟ وين القشارة؟ ايش دخل القشارة في امك؟ لا لا، سكين لا، سكين لا، ايش في؟ طلع سكين، طلع سب سكين. امي؟ لا لا لا، قشارة امك؟ اهدى. ايه ابى اجلس، جلسني. بس هنا في كاميرا، هنا في كاميرا، نظبط. يلا يا حبيبي جيب مترجم، ما افهم. عدمت المطبخ والله يا ويلي من امي. ايش ما بدينا لسه؟ بالقشرة؟ لا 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 لا. طيب طيب، مو بالقشرة. اول شيء اقطعها بالنص. طيب. لا لا لا. زي كذا، شوف. اول شيء شوف. كذا. يا اخي فنان. هذه اسوي بها كذا. أيوه. بعدين لما تقطعها الاصابع مو مرة كبيرة ولا مرة صغيرة، وسط. والله انا ما اسمع، بس عارف ايش قال. هرجة تافهة، مو مرة نحيفة، مو مرة دبة، صح؟ يلا قطع. يلا. مو انت، مو انت، مو انت. يلا، ايش انت حتسوي اللحم، استنى. يلا. مهند، تعال تعال. قلبزات كويسة، قلبزات كويسة يا حبيبي، القلبزات حقي كويسة. ايوه ايوه، تعال هنا. حاس الصحن؟ ايوه ايه، ابغى اجلس. ايوه ايوه. لا لا. الكرسي؟ ايوه انا انا. حط اللحمة هنا، جيب صحن ثاني. صحن ثاني حطه جنبه، عارف. لا دقيقة بس، مفلطح. طيب طيب. كيف اسوي مفلطح دحين انا؟ مهند، هنا. فين؟ دقيقة، انت قول لي كويس ولا مو كويس؟ ايوه. عندي شغل انا كمان ترى. انا كلام كثير؟ شايف نفسي؟ اغاني، الاغاني. اوديك هرجة؟ فيلم، فيلم، كلمتين، الكلمة الأولى. ايش هذا؟ بطاطس؟ احمي العيش في النار على الصاج من دحين ولا بدري؟ لا بعدين. بدري؟ اي. اسوي الصوص، اسوي الصوص. ايوه. ايش تبغى، ايش تبغى؟ خليك هنا جنبي عشان تشوف. قدامهم؟ لا لا لا. انت خليك هنا جنبي عشان انت تشوف اللحم. صباعك خش في فمي. طيب شوف، شوف اللحم. اشوفك، انا معك، انا معك. ايه. انا جنبك هنا. كويس؟ قاعد اتكلم معاك في صوت الثلاجة هناك. سالم سالم سالم، كويس؟ حلو حلو حلو. يا اخي مرة صغير. ايوه. قل لي ايش الاكل ده؟ هنا هنا هنا. صغير. اكلك؟ صغير صغير. جيعان؟ حتى انا والله. هذا ايش يقول؟ سالم. هلا هلا. هذا ايش يقول؟ هو جيعان. اوه والله جوع. ايوه. انا يمكن شوية واكل لحم مفروم ذا. ايش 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 تبغى؟ مايونيز في صباعك. كمل كمل. خلاص؟ خلاص خلاص. شوف شوف كويس. مو انا، مو انا. هذا اكبر من هاي صح؟ اذا صح قول. يا حبيبي لا تأمم كثير، ما افهم زي كذا. اذا كلامي صح واحدة، اذا كلامي غلط اثنين. هذه اكبر من هذه. ايش تحس احسن، هذه ولا هذه؟ لا ايش غلط، انا خيرتك، اختار واحدة. هذه احسن صح؟ مو كمية لحم، يعني لازم اللحم يكون شريحة. Okay واضح انك سلكت لي. ما سلكت لي؟ طيب يعني ازود هذه شوية؟ Okay. طيب قاعد تتابع. اي اي. ها ها. ايش هذا؟ ايوه. بدر بدر. ايوه. قل له تخيل البرجر يطلع مو طعم. قل له، قل له، قل له. افكر؟ لا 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 لا، تخيل. يفكر. لا لا. تفكر. تخيل. تفكيرك. لا لا، تخيل. خيالك. ايوه تخيل، انت تخيل. خيالي. دقيقة دقيقة، تخيل البرجر يطلع مو طعم. طعمه حلو. لا العكس. طعمه حلو. تخيل. تخيل. ايوه. يطلع مو حلو. ايوه. ناكله عادي، جعانين. إيه. بدر، هو كان يهزيني قبل شوي. والله صادق. بالله ايش صار كمان؟ أوف. وش قال له؟ جيت بسكن قصر حبه تمكن قبله. خلاص يا حبيبي، خلاص يا بابا. انا؟ لا لا لا. كم؟ صوص؟ لا. فلفل اسود. لا. ها برجر. كويسة. دقيقة دقيقة. صغيرة شوية. لا لا لا. كم ازود؟ 12. Okay. في شيء طاح، في لحمة طاحت. حطيتها؟ ما فهمت بس ان شاء الله انك حطيتها. هي انا برا الصحن، هذا برا الصحن ولا هذا في التبسي ولا هذا كله صحني؟ طب لو كنت حوت، تتوقع انك كم تقدر تعيش في البحر؟ اسمع، تخيل تخيل. يقول لك خلاص اسوي معاكم، نسوي كلنا، انت تسوي. يا اخي ما نبغى منك حاجة، ركز في الكلام اللي بيقوله الرجال. ايش هذا؟ برجر سماش، ناكله على طول. انت قاعد تحط مايونيز على البرجر حقي؟ طيب خلاص بكبرها. ايش؟ قاعدين نسوي كلنا. اما ايه. انت خلاص بطاطس. ايش قال؟ يا حبيبي لا تقعد تغني. بدر، قدم الكرسي. والله انك وسخ يا اخي. ايش الهرجة؟ افتح الثاني؟ لا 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 لا. ستة. هذا ستة. طب ايش هذا؟ هذا مو لحم هذا. ثمانية. اللحم فين راح؟ باقي اثنين. اللحم خلص. كيف؟ نسيت كم وصلت. دقيقة دقيقة. 22؟ واحد، اثنين، ثلاثة، 12 ناقص 8 كم؟ والله كلامك مقنع يا اخي. يا اخي فين جبت الحكمة هذه؟ هذا 12. ايش الرقم هذا؟ 12. 12. ايوه. هذا 12. 12. خلاص خليه خليه، خلاص خلاص، سيب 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 سيب. نخليها triple. والله جامد. انا هنا، انا هنا. والله جامد. سوي ستة. ها، برجر واحد. ايوه. ايه صح. ماني عارف ايش قاعد تقول. حنسوي واحد double واحد triple. طيب. ايه ايه. تبغى كلها triple؟ ايه. كم؟ واحد، اثنين، ثلاثة. سوي لين اقول لك خلاص. ها، كل واحد يسوي واحد. حرام؟ لا لا لا، ما حرام. هذا خنزير؟ هذا. ها؟ لا، سماش سماش، ايوه، صغير صغير. ايش بك؟ انا؟ انا؟ ايوه. هذا شيل؟ فسخ فسخ. خلاص؟ ايه، ال gloves ال gloves. ها سالم، سالم. اوه، اسمع، الصاج. مقص؟ دقيقة، الكلمة الأولى الصاج، الكلمة الثانية زبدة. ايه، زيت؟ لا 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 لا. زبدة؟ ايوه ايوه، منديل. منديل؟ ايوه. خليه نقليه بعدين، نقليه ونخليه. هذا بسرعة، هذا يطول. فين منديل؟ هات هات، خلاص ارميه هنا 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 هنا. فين هنا؟ ما اشوف. هنا نار، هنا نار. سالم. مؤمن. لا لا لا. ايه ايه سالم. ها. هنا كويس؟ لا لا، هنا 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 كويس. ايش بك؟ هنا كويس. ايوه، زبدة زبدة. ايوه ايوه. ايه. ها. نص نص. شوية شوية زبدة. لا لا لا، كمان شوي. Well done. ايوه ايوه. طيب حار هنا، هنا حار. اوه. ايه سالم، قول له قول له لما الزبدة تذوب لا تطول على النار عشان لا تنحرق. بسم الله. تعال، ايش بها الزبدة طلع صوت؟ ايه. ها. صوت ايش؟ اسمع، اكبسها، طيب، الاطراف، خرش. طيب. فهمت؟ خذ سوي. بس ارجع كذا، تكة. ايه، الريحة. ايوه، ممتازة. الريحة مرة حلوة. اقلب هذه. ولا بدري؟ اقلب. يبغى لها لسه. من يوم، شوف، شوف. هات لحم. من يوم ما يصير في طبقة محمرة من فوق، خلاص، اقلب. عرفت؟ زي كذا. لا، ما اشوف انا. وري الجبنة. بعدين نحط الجبنة. هات لحم المحروقة، نعطيها مهند. ما يشوف. انا حاكل. يسمع. حينسى، حينسى. ما هي محروقة يا مهند. برجر صح؟ ليه ريحة كبدة؟ بدر، استوت؟ لسه؟ تبغى well done؟ نعم، نعم. كيف تعتمد على بدر؟ صح، ما اسمع كلامه. انا شيف. ايوه. معك جوالك؟ ايوه. اطلع من HungerStation البيك. يلا. لو المطبخ انحرق، هل حتساعدوني ولا تسحبوا علي؟ الريحة حماس. جواب مقنع. في كروانة. عوامة. كروانة. سلة. ايوه. قدر. ايوه، يشبهها. ايش تبغى فيلو؟ طيب، البطاطس. بطاطس؟ احطه واحط بهارات. جوا البرجر؟ لا، لا، في الصحن. طيب، طيب، دقيقة. طيب، دقيقة، احط بهارات والخبط. ايه، فاهمك. ايه بدر، هذه كروانة، هذه كروانة، هذه كروانة. صح؟ ايوه، اوكي. بدر، تعرف ايش كروانة؟ ايش تبغى بهارات؟ كيف اشرح له؟ يا معفن. زيت؟ شطة؟ لا، زيت. زيت؟ شوية. طيب. بس؟ دقيقة. بابريكا. بابريكا؟ إيه. هات، هات. بابريكا. ايش مكتوب؟ فلفل احمر حلو. طيب، امسك. احط لك؟ شوية. طيب. شوية؟ ايه. شوية؟ فلفل اسود؟ لا، لا. لا. فلفل اسود لا؟ لا، لا. ايه. ثوم. ايش كمان؟ ثوم. ثوم. دي هات. انا احط، انا احط. ايش مكتوب؟ ايه؟ ايش مكتوب؟ ايه؟ ايش مكتوب؟ ثوم بودرة. اوكي، اوكي. طيب، ايش كمان؟ بصل. ملح؟ لا، بصل. بصل؟ ايه. شوية. طيب، طيب. ايش كمان؟ ايش في احمر؟ ها؟ ثاني. ايه. ايش في احمر؟ حار؟ لا، احمر. احمر؟ ايه. ايش؟ طماطم؟ لا، لا، لا. شوف. ما في، ما في، ما في، خلاص، خلص. بهارات. ما في، خلص، الخبط؟ لا، لا. ايش في احمر؟ ما في احمر. طب ايش في تحس انه في بهار بطاطس احط؟ احط؟ شوية. ايه. لانه اسمع. شوية. حطيت. اح، اح. طح، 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 طح. اوكي. الموضوع متعب بشكل ما تتخيله. انك انت ما تشوف قاعد تسوي شيء زي كذا. انك انت ما تشوف. بدر، تبغى مويه؟ انك انت ما تشوف تسوي اشياء زي كذا، والله. اسمع. برجر، برجر. يا شكل البرجر ما يطمن. لا تكفى. ما في له لون، رصاصي. والله جيعان. يا ولد، عطبت امها. اعطيها مهند. ايه. ابغى اغسل. حبيبي. ابغى اغسل. منديل. تصدق علي انت؟ هذه انت مسويها. بدر، كيف البرجر؟ يا رب اتعشى. ايه سالم، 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 سالم. هلا. أذوق. لا. قاعد تطقطق على الصوص حقي؟ لا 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 لا، حطه هنا. لا لا لا. ايه سالم. نعم نعم. حط جبنة بعدين عيش. طيب. اسمع. اسمعك. كيف تسمعني؟ الجبنة بعدين العيش. مهند. لكن ها. تقول العيش ندعسه؟ نفعصه؟ لا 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 لا. بعدين لما تطبخ اللحم، مهند مهند مهند، الهرجة عندي. اللحم فوق جبنة، جبنة. انا طبختها يا عمي. قول حقتك اياها. جيب صحن، جيب صحن، صحن زي هذا. صحن، صحن، جيب صحن. اسمع، فك العيش، هاته هنا. نحمصه. ايوه ايوه صح صح. مقص؟ ايه ترى انت ما شفت بس انت صقعت نفسك. اسمع اسمع، جيب صحن ثاني. صحن. صحن صحن. بدر تكفى. بدر بدر، حط صوص، حط صوص. وين رايح ابو شنكي؟ يا اخي والله كلام طبايع عاد. اي ركز، ايش في؟ ايوه دبل جبنه. بدر بدر، ذوق البرجر. سويت برجر؟ هذا البرجر سويت triple. ايوه عندي تحدي، عندي تحدي. لو فزت التحدي ذا انا اتنازل عن كل البرجرات اللي قاعدين نسويها. ايش التحدي؟ التحدي هو اتحداك تقول اسكتهم. ما انا احط لك راسك في فمك تسكت زي بدر. الصحن هذا يكون double، الصحن هذا يكون triple. الصحن. الصحن الصحن الصحن. ايش شعورك وانت ما تسمع؟ يا اخي ما ادري ايش تقول والله. هل تشعر بانك لا تسمع؟ بعد شوية. طب هل بعد شوية حتصير تسمعني؟ بدر ايش قاعد تسوي؟ ايوه عارف قاعد تسوي جنجل. البطاطس. قطعوا؟ بطاطس بطاطس. اسال بدر. بطاطس. ايه. يلا بطاطس يلا. ايوه يلا يلا. ايه دقيقة دقيقة، بدر تكن درجة حرارة. قول لي كم، قول لي كم. 200؟ لا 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 لا. ايش هنا يا ابني؟ 2 0 0. لا ما ينفع نحط 200، بعد حتستوي من برا ما تستوي. اشغلها ولا لا؟ كم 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 كم. اتوقع شغالة ترى. قال لا سوق، احسه حيقولها شغالة. ايش شغال؟ ايه؟ قيم البرجر بعدين قيم البطاطس. ايوه ايوه. هذا اللي قاعد تقوله من اول؟ لا. ايش اكل؟ ولا شيء. قاعدين تاكلوا؟ قاعدين تاكلوا؟ قاعد تاكل انت؟ ايوه. احلف. امسك مهند، اجلس. عبال البطاطس يستوي حندوق البرجر. هذا ال double. خلاص بس ما نفك ما نفك. ايه. تعال اكل. بدر قول له، قول له ياكل ياكل. ايش ايش؟ هات هات. ما حناكل دحين. الا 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 خلاص ناكل، قلنا ناكل والله جوع. واحد واحد. ايوه ايوه. هات حاجة هات كذا. ايوه ايوه. بدر انتبه بطاطس قطعه. انا قاعد اسمع صوت مضغ ليش؟ لا لا فكته ما في. انت كيف سمعتني؟ يا كلاب. والله مظبوط. مطعم؟ لا دقيقة اديكم هرجة. بيس بطاطا. اللي لا ايه. صوتك عالي، وطي صوتك، انا اللي ما اسمع مو انت. اقسم بالله مرة حلو. مين سوى الصوص، انت ولا هو؟ انا. والله طيب. لا، الصوص شكرا. تعرف ذكرني بصوص ايش؟ كينز. صوص تندر. تندر. اي هو تندر وكينز تقريبا زي بعض. رهيب والله، اقسم بالله شيء يخلي الرايح ايش؟ جاي. جاي. بديك تتكلم، مين اللي كان؟ انا ما كنت اتكلم. جهاز ما ادري كيف عشت والله، الحمد لله والله الكلام نعم. فكيناها 5 دقائق قال الكلام اكثر من اللي قلناه من انت ارجع كمل. المقطع الجاي راح اكمل فمي. بس والله يا عيال، يعني صراحة، يعني واحد يقول الحمد لله، الحمد لله انك تقدر تسمع، الحمد لله تقدر تشوف، انت قاعد تسمع اغاني، تخيل انه ما يسمع. ربنا يقول: "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها". هذا اللي حصيتوها، بس كيف اللي ما حصيتوها؟ سبحان الله. اي والله. هذه الكمية اللي ربنا قدركم عليها. ترى عيني عليها، بس اقول لك. انا اذني عليها، ما عندي اذن، ما اسمع. الحمد لله كل حال. هذا العافية. شبعت؟ خلص. كم الساعة عندك؟ 4:30. طبعا ما حنرمي اي شيء، كله حيتوزع. هو بقي شيء اصلا؟ ننهي؟ لا لا، مبسوطين مع الشباب. ايه، انا حمنتج، انا حنهي. كم تقيم البرجر؟ والله اقيمه بدون مجامله. بدون مجاملة. بدون مجامله. مرة. بدون مجامله. أبداً. لو انا جيعان مره مره. ايوه. 8.5. لو ما انت جيعان مره مره؟ 9. وانت يا مهند؟ صراحة؟ ايوه، الصراحه، نبي الصراحه. 7. 7؟ Okay، معك حق. عشان احس ان لو انا من جد حطيت يدي في الموضوع كان حرق، كان نزل 4. كان طلع حريقة. ايوه، حريقه، حننحرق. يا أخي شوف. حريقه جنبك يعني. انا اقيمه يعني 8.5 من 10، والله حلو. والله مع الصوص كمان. لا، الصوص تقييم خاص. الصوص كم تعطيه؟ 10 من 10. يا حبيبي ما تعطيه. 11 من 10. ترى بدر ما ياكل صوصات، بس انه اكل عشان جيعان، مو عشان حلو. وبس كذا وصلنا نهاية المقطع. لا تنسوا like، subscribe وال share، شوف المقاطع اللي فاتت. واذا عندكم اقتراحات ولا اي شيء اكتبوا لنا اياها في الكومنتات. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. مع السلامة.